Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا مغفورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. Si Beng cuma 1 menit. Kalian tuh pada ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه
فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقنا وجعلنا للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرى بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفنا بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا ما شاء
أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا مقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله آخر إلها آخر يقتلون النفس التي حرم الله بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا. والذين يقولون ربنا من أزواجنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم
فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. Surah Asy-Syu'ara. Bismillahirrahmanirrahim. Qad Sim Mim. Tilka ayatul kitabil mubin. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Inna sya'nu nazzil alaihim minas samai ayatan فظلت أعناقهم له خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق بلساني فأرسل إلى ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا الله ففررت منكم لم خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تبت بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات بين إن كنتم موقنين قال لمن حوله أتستمعون قال ربكم ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم
كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يداه فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا كن أول المؤمنين وأوحينا سر بعبادي إنكم تبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم فأتبعوهم مشرقين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى نضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين
ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قال نعبد أصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآبائكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فل- فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا وأنؤمن لك واتبعك الأرذلون Nah, sudah setengah jus. Istirahat sampai jam 8.
12. Kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Wa ma ana bitaridil mu'minin. In ana illa nadhirum mubin. Qalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Qala rabbi in qaumi kadzabun. Faftah baini wa bainahum fathan wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin. Fa'anjaynahu wa man ma'ahu fil fulki fil fulkil mashhun. Thumma aghraqna ba'dul baqin. Inna fi dhalika la ayah wa ma kana aktsaruhum mu'minin. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع
تعبثون أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمد أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء أم لم تكن من الوارثين إن هذا إلا الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتتركون فيما ها في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين. ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. وأوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الذلة إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين وبلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلموا أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فق- فقرأه ما عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون
ما أغنى عنهم ما كانوا ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشيطان وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزول فلا تدعوا فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوا فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم هل أنبئكم تول على ما تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بسم الله الرحمن الرحيم قاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر
أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جاء ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بين إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جي وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بال وجهدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله فضلنا على كثير من من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا سلمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا هو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا
أو لأذبحنه حتى حين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله زين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. الله لا إله إلا هو العرش العظيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قال قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله فما آتاني الله خير مما كنتم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها وهم صاغرون. قال يا قوم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي وليبلوني أن أشكر أم أكفر وما شكر فإنما يشكر لنفسه وما كفر فإن ربي غني كريم قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنها وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل لها ادخل الصرح فلما أتت فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح مورد من قوارير قالت رب إني ظلمت أن قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لرب العالمين قالت رب قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن يعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لما تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا اطيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء
bal antum qaumun tajhalun. Sadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakirna minhum ma nasina wa 'allimna minhum ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, hadihi wa fi kulli niyatin salihah barakati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sya'ni lahum al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iya, karena Allah dan Islam dan Alhamdulillah ya, kita sudah membaca juz 19. Yang tadi sebutkan ya, banyak sekali tanda-tanda kekuasaan Allah pada alam semesta. Nah, contohnya penciptaan langit dan bumi, peredaran matahari dan bulan, hujan dan air yang turun, itu penciptaan manusia, keanekaragaman makhluk hidup, gunung-gunung, lautan, perubahan musim, nah, keseimbangan ekosistem, nah, semua itu adalah bisa sedemikian rupa teraturnya ya. Nah, itu pasti ada yang mengaturnya ya, tidak mungkin nggak ada. Nah, itu adalah Allah. Nah, kemudian menciptakan kita yang tadinya tidak ada menjadi ada, nanti nggak ada lagi di bumi ini ya. Nah, kemudian kalau kita baca ya, kenapa dinamakan surah Al-Furqan? Itu sebagai Al-Furqan itu artinya pembeda. Pembeda karena isinya itu membedakan ya, yang benar dengan yang salah, antara kebatilan dengan kebenaran dengan kebatilan. Itu membedakan antara kedua hal tersebut. Membedakan antara orang-orang beriman dengan orang-orang kafir, antara orang-orang yang taat dengan orang-orang yang durhaka. Kemudian membedakan antara kebenaran Al-Quran dan kebatilan yang dibawa oleh orang-orang kafir ya. Eh, Juga bisa disebut ya pemisah, pemisah antara yang baik dengan yang buruk. Hmm. Sehingga manusia dapat memilih jalan yang benar ya, dan menjauhi jalan yang salah. Makanya disebutkan bahwa Al-Quran adalah pedoman hidup bagi seluruh umat manusia, tidak hanya bagi umat Islam saja ya, karena dari dulu kitab Zabur pada Nabi Daud, kitab Taurat pada Nabi Musa, Injil pada Nabi Isa. Disempurnakanlah pedoman hidup itu pada Al-Quran. Petunjuk hidup bagi seluruh umat manusia itu dalam Al-Quran. Makanya inna nahnu lahafidun, kata Allah, kamilah sendiri yang akan menjaganya. Ya. Makanya nggak ada yang bisa menyerupakan Al-Quran. Nggak ada yang bisa mengganti-ganti ayatnya sesuka hatinya. Beda dengan kitab-kitab sebelumnya yang banyak diganti, seperti misal Injil, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru. Mereka yang nggak mau perintah Allah yang dilarang oleh Allah, hal-hal yang dilarang, mereka nggak mau nurutin, akhirnya diganti, semuanya yang enak-enaknya aja. Itu nggak boleh. Bahwasanya apa yang Allah larang itu adalah untuk kebaikan manusia itu sendiri, dan apa yang Allah perbolehkan itu untuk kebaikan diri manusia itu sendiri. Nah, jadi nurutlah gitu, taat sama Allah. Nggak mungkin Allah menjerumuskan pada hal-hal yang tidak baik. Nah, kemudian tadi ada surah Asy-Syu'ara. Ya, Asy-Syu'ara juga apa artinya? Itu tentang penyair-penyair yang menyesatkan manusia. Ya, dulu itu ketika Nabi diturunkan, nah, kemudian menyampaikan wahyu yang disampaikan melalui malaikat Jibril, kemudian diturunkan kepada Nabi Muhammad, kemudian Nabi Muhammad menyebarkan. Nah, itu dibilang Nabi itu ahli syair. Itu adalah syair-syairnya Nabi Muhammad sendiri ya. Artinya nggak mungkin datang dari Tuhan. Gitu. Kemudian diujilah gitu ya. Syair-syair itu dulu tuh diperdagangkan di pasar ya, menjual-jual syair, mana yang paling bagus, mana yang paling.
Akhirnya disaingin Al-Quran, syair-syair katanya Al-Quran itu adalah syair karyanya Nabi Muhammad. Ketika dibandingin itu nggak pernah ada yang menang karena itu adalah syair Allah ya, nggak mungkin Nabi Muhammad itu buta baca, nggak bisa baca tulis, nggak bisa uh, buta huruf lah istilahnya gitu. Makanya disuruh kata Allah dalam ayatnya, maka berilah contoh ayat yang serupa dengan Al-Quran, maka kamu tidak akan pernah bisa. Nah, kemudian akhirnya ada yang menyaingi, misalnya seperti contohnya surah Al-Fil kan. Uh, Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfim ma'kul. Al-Fil itu kan artinya tentang gajah ya. Banyak surah-surah di Al-Quran itu umpamakan itu eh, binatang ya seperti alfil, gajah, kemudian ankabut, laba-laba, anamel yang tadi kita baca itu artinya semut. Ya, banyak yang lainnya. Nah, di surah Al-Fil ini akhirnya penyair dari kafir Quraisy ini bikin saingannya untuk surah Al-Fil. Nah, dia bikin yang terakhir akhirnya itu sajaknya itu ada fil-filnya juga. Contohnya apa? eh alaqahum abraha fil alfil wa abqahum alfil yahmilu al ablah wa abqahum alfil. Tapi artinya nggak bagus. Apakah kamu tidak tahu bahwa Abraha dan gajah itu telah binasa dan bahwa gajah itu membawa beban yang berat dan bahwa gajah itu membawa raja yang besar. Tapi syairah ini nggak bisa menyaingi keindahan dan kekuatan surah Al-Fil yang merupakan wahyu dari Allah, dari Tuhan. Nah, kalau alfil itu artinya sangat indah. Apakah kamu tidak bisa melihat bagaimana Tuhanmu telah bertindak kepada pasukan bergajah? Nah, bukankah dia telah menjadikan rencana mereka sia-sia dan dia mengirimkan burung ababil melempari mereka dengan batu dan dari tanah liat sehingga mereka menjadi seperti daun yang dimakan ulat. Nah, itu ya. Memiliki keindahan yang kuatan yang tidak bisa disaingi oleh syair buatan manusia manapun. Nah, akhirnya mereka selalu kalah. Contohnya bahwa Al-Quran ini bukanlah syair atau buatan Nabi Muhammad, tapi ini adalah wahyu yang dijaga ke murniannya, keotentikannya sampai hari kiamat nanti. Tidak ada yang bisa mengotak-atiknya lagi ya. Nah, kemudian tadi juga disebutkan uh, bahwasanya ah ya tadi hubungannya iblis ya, bahwasanya iblis itu adalah makhluk ya, makhluknya Allah, dia makhluknya Allah tapi emang sudah memiliki takdir ya, memiliki porsinya masing-masing. Bedanya apa sama Dajjal ya, dia itu adalah dua makhluk yang berbeda ya. Dajjal dan iblis ini dua makhluk berbeda tapi keduanya memiliki hubungan yang erat ya. Kayak besti lah gitu istilahnya. Nah, kalau iblis ini makhluknya diciptakan dari api, merupakan pemimpinnya para setan. Nah, kemudian iblis juga menolak ya ketika disuruh sujud kepada Nabi Adam. Nah, sejak itulah maka menjadi musuhnya Allah dan manusia. Kemudian kalau Dajjal itu adalah makhluk yang akan nanti muncul di akhir zaman. Dia mengaku sebagai Tuhan. Dajjal akan punya dia itu adalah penyebar fitnah yang sangat besar. Ujian terbesar bagi umat manusia ya, yang nanti akan akan turun, akan muncul pada akhir zaman. Apakah sekarang udah ada? Dari zaman Rasulullah dari dulu ternyata sudah ada, tapi belum waktunya muncul. Nah, ini tanda-tanda kemunculannya sudah banyak sekali ya. Banyak terjadi peperangan di mana-mana, pembunuhan di mana-mana. Nah, itu adalah mereka melakukan segala macam itu ya. Israel sekarang bordir Gaza semuanya. Umat Islam di mana-mana dibantai. Nah, itu mereka itu ingin segera uh, si mereka itu menganggap bahwa Dajjal ini adalah penolong mereka. Masih apa?
Mesiah, Mesiah Dajjal ya. Untuk mempercepat kedatangannya Dajjal ini, munculan Dajjal, maka mereka harus banyak melakukan kejahatan di muka bumi Allah ini. Nah, jadi mereka begitu prinsipnya. Nah, makanya kita harus selalu meningkatkan iman kita ya. Kita melakukan kebaikan, nah, itu semuanya apa yang kita lakukan, amal soleh, berdoa setiap saat, zikir kepada Allah, semata-mata untuk kita berusaha melindungi diri kita, apalagi dari fitnah Masih Dajjal. Sebelumnya seperti ketika sholat ya, sebelum salam itu ada doanya. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa fitnatil mahya wa mamati wa min syarri fitnatil masiihid dajjal dan dari jahatnya fitnah dajjal yang nanti akan muncul. Itu sudah bertebaran di mana-mana fitnah dajjal ya. Ah, Makanya kita nggak bisa memungkiri pasti itu akan terjadi dan kita yakin bahwa hanya Allah lah penolong baiknya penolong kita ya. Maka nanti apa hubungannya iblis? Nanti iblis itu akan mengerahkan segala pasukan setan-setannya ini untuk membantu Dajjal ya. Tapi Dajjal ini tidak bisa memasuki dua kota suci yaitu Mekah dan Madinah ya. Makanya karena kita jauh misalnya nggak tinggal di sana di Mekah dan Madinah maka kita selalu berusaha sebaik-baiknya ya menjaga diri kita dari godaan setan. Karena nanti yang paling banyak pengikutnya itu dari Dajjal setelah 70.000 Yahudi yang mengikuti Dajjal. Kemudian juga banyak pengikutnya dari perempuan, ya, perempuan. Karena mungkin iman yang lemah, ya, ketika dia haid nggak sholat-sholat. Nah itu banyak peluang-peluang yang bisa menghasut kita untuk bisa menjadi pengikutnya. Nah, untuk bilah ya, semoga kita Allah lindungi setiap saat dimanapun kita berada. Allah berikan perlindungan kepada kita ya. Jadi kita itu nggak harus berdoa itu ketika hanya sholat, tapi tiap saat, tiap detik apa di hati kita nggak selalu diucap. Kita niatkan saya di hati zikir Allah Allah ya. Nah itu insya Allah semoga Allah lindungi kita dimanapun kita berada ya. Amin ya rabbal alamin. Kita cukupkan. Semoga bermanfaat apa yang kita baca Allah ridhai dengan baca doa kafaratul majlis subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu alla ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ya, boleh yang mau on cam silakan. Oke. Satu, dua, tiga. Ya barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Jazakallah warahmatullahi khair, wabarakatuh. Ustazah. Waalaikumsalam. Oh, yang sehat.